السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نديرو كوريكسيون ديال ليكزارسيس 5 سيري 1 اللي هو ما قبل الأخير. تيقولنا écrire un programme qui dit le prix hors taxe d'un article, le nombre d'articles et le taux de TVA et qui fournit le prix total TTC correspondant. تيقولنا دخل لينا هنا البري يعني hors taxe ودخل هادو غير دي فالور ما يخلعوكمش، هادو دي فالور بري hors taxe، هذا فالور غنسميو بي اتش تي، هذا نومبر دارتيكل نسميو ان بي نومبر دارتيكل، هذا طو تي في نخليوها تي في نسميو تي في، وهذا تي تي سي بي تي تي سي نسميو بري، هو اللي غادي هو التوتال، هو اللي غادي نكالكوليوه. الو هنا غير خصنا واحد غير خصنا واحد لا ديفينيسيون. لا ديفينيسيون ما عندناش حنا، ملي غنقلبوا عليها في الانترنت غنلقاوها اللي هي هذه. يعني تي تي سي كيساوي لو لي بري اور تاكس فوا، هنايا نسيت واحد الحاجه، فوا لو ان ا نضرب في 1 بلس تي في سور 100. الوغ غادي تمشيو للانترنت غتلقاوها، غتقلبوا شي كتاب اي حاجه غتلقاو فيها هذه، شي كتاب ديال العام اللي فات ولا شي حاجه. المهم هذه اغلبيه نورمالمون ماشي ضروري نكونوا عارفينها، مي من الاحسن نعرفوها. ما علينا، هنا غنديرو دوني لو بري اش تي، يعني ناخدو نديرو فالور هنايا. هنا عاوتاني كذلك لو نومبر دارتيكل غيقراه، لو طو تي في تا هو غادي ندخلوه، و هنايا غنديرو لوبيراسيون اللي كتعطينا التوتال ديال، يعني كتعطينا الفالور الاخرى ديال البري تي تي سي. ناخدو هاديك لا فالور، داكشي اللي دخلنا، ديك لا فالور كنضربوها في لا فالور اللي دخلنا ديال ان ا، كنضربوها في واحد زائد لا فالور اللي دخلنا ديال تي في هادشي على 100 كنزيدو. اذا هادي فونكسيون صافي، هذا هو المهم عندنا حنايا، هادشي حنا عارفينو، حنا اللي مكاتبينو، هذا وهذا وهادشي حنا اللي دخلناه، وهادي لا فونكسيون عارفينها كنجيبوها من كيف ما قلت لكم. وهنايا بي تي تي سي ديال اللي مطلوبه منا في ليكزارسيس. الوغ نجيو نديرو لو بري تي تي سي. غير هو واحد الحاجه خصني نسيت ما شرتش ليها، هو ان هنا درت فلوت. علاش؟ لان هادشي بالدوفيز، الدوفيز تيكون يعني بالغيال في لا فيرغول. باغ اكزومبل 20 دولار فيرغول 70 فرون باغ اكزومبل، مثلا بالدرهم نقولوا 14 درهم فاصله كذا سنتيم. المهم تيكونوا بالفلوت. هنا لو نومبر تارتيكل بحال قلنا مثلا عندنا المارشونديز، مثلا عندنا واحد مثلا واحد لا كونتيتي كنديكلاريوها بلي زونتي. ميمكنش نقولوا عندنا مثلا قراعي ديال المناضله، ميمكنش نقولوا 4 القراعي ونص، 4 القراعي فاصله 35، ميمكنش. داكشي خصو يكون اونتي، 4 القراعات، 5 القراعات، 10، فهمتي؟ 4 الباكيات، 4 الكرتونات، يعني شي حاجه اللي كتكون اونتي ما فيهاش الفاصله. الوغ هنا نديكلاري انت، ونجي هنا بما ان عندي انت وعندي الفلوت مخالطين، انا باغي التوتال باغي بالفلوت. الوغ خصني ندير هنا فلوت، هادي نسبقها على هادشي كامل ونديرها باش هادشي ديزولي، باش هادشي هذا يتكالكولا ويتضرب يولي فلوت، عاد يدوز لهادي اللي هي ديجا فلوت. وهنا في لافيشاج درت بوان دو اف، ما درتش بورسونتاج، نورمالمون خصني نديرها هكا، ولكن انا درت بوان دو. علاش؟ حتى خليت هادي هكا توتال غيعطيني بحال هكا مثلا واحد لو نومبر، مثلا بسا هادي كذا فيرغول، غيعطيني بزاف ارقام مورا فاصله. انا باش نيفيتي هادشي غندير هنا بوان دو، غيعطيني جوج مورا الفاصله، وغيعطيني قيمه كبيره بحال دابا هنا 7، غتولي هنايا غتزاد واحد، هنا تولي 17. كياخد يعني بداكشي بافراط كيف ما سبق شفنا في الماط. الو نديرو تيست. هنا نسيت شي حاجه غلط، هنا شنو عندي هنايا؟ which is no function هنايا هادي خصني ندير لها هكا. نسيت هاديك فوا، مشيت مع الماط درت بين قوسين بلا ما ندير فوا. الو غنديرو فري اوتر باغ اكزومبل 15,2، nombre d'articles 30, TVA par exemple 25. Alors le prix TTC est 7,1K. إذا هادشي واضح وباين
اللي عنده شي مشكل كما العادة كومونتير. اعانكم الله والسلام عليكم.